أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. एक बहुत प्यारी अजीम दुआ। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लना क़ब्ल الموت اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. إنك على كل شيء قدير. बहुत ही प्यारी अजीम दुआ।